السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، تبارك الله عليكم وعواشركم مبروكة مرة أخرى. كنشارك معكم الحوت في الفران، يعني الغداء المفضل ديال اختكم خديجة. هذا هو اللي كيعجبني الغداء، كنديرو في الغداء ماشي دائما، ولكن ما كناكلوش اللحم، يعني مرة مرة كندير هذا 4 ايام 5 ايام كندير الحوت. وتبارك الله عليكم. وهذا كيجي زوين بالخضره، يعني كديري معاه الفلفله اللي كيبغي بطاطا الفلفله. انا درتو غير مع القرعة والبصله ومطيشه، كيجي زوين هكا تبارك الله عليكم. كتشرملوه يبات في شرموله الصباح، شرموله كاملة كدير فيه الثومه، القزبور، الكمون، السودانية، التحميره، الحامض، عندي الحامض مسير، وكان نخليه يبات. والصباح كنقطع القرعة والبصله، كندير عليها شوية المعدنوس، شوية ديال الابزار ومليحه، شوية زيت بلديه، وكنخلطها ونديرها في الطبسيل، وكندير الحوتات ديالي من الفوق. ودابا غنشعل الفران، ندخلهم الفران. تبارك الله عليكم، عواشركم مبروكه مرة اخرى. وهذه هي الحوته ديالي، الحوت ديالي يعني درت 3، درتها من الفوق حتى طابت. هذه رديتها كتحمر شوية من التحت كيف هانتوما، عندك غير طيح لي. تبارك الله عليكم، وكنتمنى تعجبكم الحوتات ديال اختكم خديجة بالخضره. دابا غادي نعاود نردها من الفوق تحمر مزيان. ودابا انا جبت الحوت ديالي اللي في الفران وغادي نتغداو ان شاء الله. وتبارك الله عليكم، وسمحوا لي الا شهيتكم في الحوت، والله يجعل ربي يعطينا ويعطيكم اللي تقرب ربي سبحانه. تبارك الله عليكم. انا كاختكم خديجة كنشارك معكم شي حاجة بسيطة، وكنتمنى تقبلوا مني، وكنتمنى تعجبكم الحاجة اللي كنحط وتدخلوا عندي. وشكرا لكم، وشكرا اللي دخلوا عندي في الكومونتيرات، اللي دخلوا عندي بالكومونتيرات. ما كنردش عليكم، راني ما كنعرفش نقرا، كنطلب منكم المسامحة اللي ما رديتش عليه، كندير له قليل وراكم في القلب. تبارك الله عليكم، الله يجعل ربي يستركم فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض في هاد العواشر. كنقول لكم مرة اخرى عواشركم مبروكه، وكنتمنى تكونوا على خير وبخير. هذه هي نهاية الفيديو، الى اللقاء.